هاي الدكتور، هذه الوالدة قالت لك لازم تدي محمد. هاي الدكتور، الباطو يعطيك تاع الصحة. البلاد. يعطيك. الملتقى تاعنا اخونا محمد وعكاز راح يكون هنا. هذه مكتبه اسمها Dom Knjige، منزل الكتاب. دكتور محمد بوعكاز اليوم راح يحكي لنا حكايته، المسار تاعو المهني، المسار الدراسي، بكل عفويه، تصوير بطرق عشوائيه، المهم المحتوى. خويا محمد، عرفنا بنفسك. السلام عليكم، اسمي محمد بوعكاز، مولود في مدينة قسنطينة، مقيم الآن بمدينة سان بطرسبورغ. تحيات ناس قسنطينه، سامحني. طبيب مختص في أمراض القلب والأوعية. كيفاش جاتك l'idée تروح تقرا في la Russie؟ والله idée يعني spontanée، بدات في 2015 ورا ما كملنا القراية في ال lycée، حبيت ن tenter expérience في الخارج، وكي شفت les universités un peu partout dans le monde لقيتها في la Russie هي la plus rapide واللي صلحت ليه كي بعث les documents صلحت ليه، لقيت روحي directement les inscriptions جاو ساهلين. درنا les inscriptions في l'université وجيت l'université الاولى تاع طومبوف اللي بديت نقرا فيها médecine générale 6 سنين. ومن بعد كي كملت la médecine générale tentit l'expérience في سان بيترسبورغ، عقبت ال concours تاع spécialité وفي ال classement قدرت نخير la cardio. على فكره، كتبتي لي انت في قبل ما تجي spécialité، وحب نذكر برك باللي في la spécialité في بافلوف كان كاين poste واحد pour les étrangers. حاب ندير اضافه برك باللي خونا محمد في جامعه طامبوف قرا باللغة الفرنسيه، والحاجة اللي vraiment كما نقولوا je tire chapeau، يحكي روسية ما شاء الله، يعني بالرغم من انه ما قراش لغة تحضيرية في طامبوف، وقدر يجي هنا ودخل la spécialité bien sûr concours ب la langue russe، ونجح ودا ال poste، le seul poste. le seul poste. دركا لهنا في la Russie تبدل شوية le système، تولي انت اللي تحوس على l'information. self learning. self learning، l'auto-formation بزاف بزاف هي اللي حتصوفيك وتطلع لك ال bagage scientifique تاعك. donc لازم vraiment يكون الواحد عنده la volonté باش يسعى يدير هذيك المعلومة ويطور فيها. الحاجة اللي مليحة لهنا في la spécialité انك ما لازمش تعقب concours وتكلاسي كيما نعرفوا هذاك ال concours de résidanat في الجزائر ولا في les pays الاخرين، اللي لازم على حساب ال classement هو اللي يخليك تخير la spécialité. لهنا تقدر دير inscription في l'examen تاع la spécialité اللي حاب، تسمى تعقب l'examen في la spécialité هذيك، اذا ديت l'examen هذاك تقدر تدخل la spécialité اللي حابها، كيما صرات لي يعني كي كملت les 6 ans هذوك 6 سنين تاع la médecine générale، جيت لهنا لبافلوف، déposit ال dossier باش نعقب l'examen في la cardio. عندك الحق تخير deux spécialités باش اذا ما ديتش وحده يعطيوك الثاني. خيرت l'ophtalmo وال cardio، ومن بعد كي عقبت l'examen في la spécialité هذيك، كي لقيت روحي ناجح في la spécialité تاع ال cardio دخلت فيها la cardio. لهنا في la Russie لازم نفهموا بلي les spécialités لهنا مقسمين des étapes، باش ال parcours لهنا هو عامين، عامين تاع la spécialité باش تولي généraliste في la spécialité هذيك. تسمى الا كان قريت عامين في الطب القلب والاوعية راح تخرج طبيب عام في امراض القلب والاوعية، ومن بعد تقدر كي تخلص تزيد تتخصص، دير des sous-formations، تزيد تتخصص فواش يعجبك في هذيك la spécialité. la cardio كيما انا ورا العامين تاع la cardio خيرت l'échographie، les épreuves d'effort، la rythmo. الحاجة اللي تاعها. الحاجة اللي لقيت روحي فيها نقدر ن développa فيها ونقدر نزيد ن avancer فيها بزاف. واهم حاجة انك تحبها انت. إيه، parce que حاب نعطي اضافه فقط باللي في الدنيا هذه اي انسان يخدم في مجال يحبه راح يبدع فيه. c'est-à-dire دوك كي يدير les concours تاع résidanat عندنا في الجزائر مثلا، concours résidanat، انا حاب ندير par exemple cardio، ندير concours، بعد طير لي par exemple ما على انا autre spécialité، ما راحش نبدع تقدر فيها. ما تمدش فيها كامل. انا حاب ندير cardio، على حتى نروح نديرو ophtalmo par exemple ما راحش ننجح فيها بزاف parce que. ماهيش كيما نقولوا الرغبة تاعي. هذه النقطة الاولى. النقطة الثانيه، هذه تبدا من حكاية ال bac. Même هنا في la Russie، في ال système éducatif تاعهم، par exemple واحد حاب يقرا médecine، يديروا الباك تاعهم ومن بعد كاين examen كيما نقول entrance exam. اللي يحب يروح يقرا médecine يروح يفوت ال entrance exam. يكفي فقط، يكفي، اعطيك صح، في les matières كيما يقولوا. Les matières اللي يسحقها في هذاك ال domaine تاعو. Les matières de profil. De profil. وهذه واش تعطينا النتيجه، résultat، الرجل المناسب في المكان المناسب. Donc par exemple انا حياتي كنت نحلم باش نكون dentiste، تبعت لي كيما انا في الجزائر، بعثوني architecture، ما راحش نبدع انا في l'architecture. ما ديرها هكاك زياده وما ماكش راح t'avancer فيها. يعطيك الصحه، انا نحب médecine dentaire، c'est pour ça جيت هنا قريت ال médecine dentaire وننجح في ال médecine dentaire. كيما يقولوا، كاين المثل يقول لك اختار المهنة اللي انت حابها وحياتك كاملة راك en retraite، puisque راك تحب الشيء هذاك، راك دير فيه بشغف سما وعندك même l'esprit de création، فهم، تقدر تبدع فيه، c'est ça. محمد خويا، واش حكاية احسن طالب ولا طالب السنة في طامبوف؟ انا هنا في بيتر الوقت هذاك سمعت بها و j'étais vraiment très très fier. هي اللي هنا في la Russie يديروا كل عام هذاك ال concours تاع Всероссийский конкурс студент года، اسمه هو طالب العام، طالب احسن طالب في روسيا كامل. يعطيوك les catégories، وكاين هنا تاع la catégorie تاع طالب مع الاجانب، احسن طالب من طلاب الاجانب اللي في روسيا. تبدا l'examen هذاك يبدا في المكان اللي تقرا فيه، في الجامعة اللي تقرا فيها، ومن بعد يتطور الولاية اللي راك تقرا فيها، ومن بعد في بعد في fédéral. ال fédéral، تسمى في روسيا كامل. ال concours يبداو يشوفوا واش راك تقرا، واش هو le relevé de notes نتاعك، العلامات اللي تحصلت عليها. لما تحصل على كما يقولوا هنا في الروس красный диплом، دبلوم احمر. واش أحمر. حكاية الدبلوم الاحمر هنا؟ لهنا في la Russie ال système تاعهم عنده زوج diplômes، diplôme standard ازرق وديبلوم احمر لكان حصلت على العلامات 5/5، وفي ال parcours تاعك تقدر في جميع المواد. في جميع في جميع المواد. الامتحانات. في جميع الامتحانات، في جميع المواد تدي 5/5 ولا 4/5. عندك الحق في 4 ولا 5 modules تدي فيهم 4/5 باش تدي الدبلوم الأحمر هذا اللي هو يسميوه باش نبينوا دبلوم برك امتياز. سامحني محمد، باش نبينوا للمشاهد باللي في الروس كاين علامة 3 اللي هي mention bien. Bien. وعلامة 4 اللي هي très bien، والعلامة 5 sur 5 اللي هي excellent. Excellent. Voilà، خونا محمد تحصل على دبلوم احمر، يعني في جميع الامتحانات مدي علامة 5/5، بضع مواد مدي فيهم علامة 4، mais deux modules ولا trois, deux examens ولا trois examens. نديت فيهم كامل 5. دوكا محمد حكي لنا، bon، جيتي لبافلوف، درتي ال concours تاع la spécialité، دخلتي spécialité cardio، درتي 2 ans. 2 ans cardio général، ومن بعد درت les sous-spécialités. زدت تخصصت. احكي لنا واش درتي من بعد. ورا ال cardio. Les sous-spécialités. نبداو ساعة نفهمو بلي la cardio لهنا كيفاش يقراو، سما ال parcours تاع عامين هذاك راح هو vraiment chargé، parce que راح تكون تقرا من الصباح للعشيه في l'hôpital، في ال service، ما حين يكونوا عندك les patients تتكلف بهم من الصباح للعشيه، le traitement تاعهم، les explorations، les analyses، حتى من نهار اللي يدخل ال patient حتى النهار اللي يخرج. سما يعني vraiment chargé بزاف هذوك العامين، راح تخدم كل يوم، même السبت والحد يكونوا عندك les gardes، les astreintes بزاف. في عامين هذوك كي تدي ديبلوم راح يكون عندك ديبلوم تاع تخصص في هذيك la spécialité اللي هي ال cardio. ورا ال cardio تقدر تزيد تخير les sous-spécialités، تزيد تتخصص فيهم، كيما انا خيرت التخصص تاع la rythmologie. كل واحد يخير واش اللي عجبته في ال cardiologie، كبيرة ويعني فيها بزاف les sous-spécialités، كل واحد وين يحس روحو à l'aise فيها ويقدر يخدم فيها. انا des micro-spécialités. Micro-spécialités، انا خيرت la rythmologie و les échographies، les épreuves d'effort، اللي دير les holters هذوك، كل ما يتعلق بال rythmologie. شيء جيد. واش هما les plans اللي عندك، les projets à court terme et à long terme؟ والله court. على المدى القريب وعلى المدى البعيد. على بالي لا، دركا يعني الواحد قد يحوس باش يزيد يطور في المجال اللي بدينا فيه تاع la cardio. حنكونوا des recherches scientifiques, des publications ان شاء الله في des journaux تاع la cardiologie. كش ما نزيدو نديرو des sous-spécialités واحد اخرين، وان شاء الله كش ما نقدروا نجيبو حاجه جديده في الجزائر و ان شاء الله بالتوفيق. ان شاء الله. واش هما النصائح اللي تقدر تقدمهم للشباب d'après parcours اللي فوتيت هنا في روسيا؟ شوف، لا اهم النصائح هو الواحد لازم يكون ديما positif، لازم يخلي الهدف تاعو في راسو، لازم المثابرة على والاجتهاد باش توصل لل but تاعك، ولازم تخمم ديما على واش جيت وين حاب خمم على توصل. والديك تابع عليك. على والديك، على منين جيت، وعلى وش هو الهدف اللي حاب توصل له. هذا ما كان. أنا النصيحة اللي نزيد نضيفها، كونك فرد جزائري أنت لا تمثل نفسك فقط، أنت تمثل الشعب بأكمله، أمة بأكملها. حاول في أي مكان، في أي مجال، تعطي الصورة الجيدة للطالب الجزائري، للفرد الجزائري، للأسرة الجزائرية. المهم تخلي مكانك نظيف، لأنه من بعدك راح يجيو ناس نضاف حابين يقراو، حابين يمدوا صورة مليحة، حابين يديروا parcours مليح. من فضلك أيها الفرد الجزائري، حاول على الأقل تخلي صورة مليحة على بلادك وعلى أولاد بلادك، وشكرا. ما هو النجاح بالنسبة إليك؟ انا بالنسبه لي النجاح هو الواحد كي يقدر ويوصل يحقق واش كان مخطط من قبل ما يبدا هذيك المسيره نتاعو، وقد ما توصل وتحقق الاهداف نتاعك قد ما النجاح نتاعك راح وكل ما ويزيدوا يبانوا أهداف أخرى يزيدوا جديدة. يبادوا اهداف ويزيدوا يبادوا مسيرات واحد اخرين اللي لازم ديرهم وتحققهم، وهذه هي. إيجابية، كونوا إيجابيين. Positive vibes. وكلش بإذن الله راح يتحقق. وباش تنجح هنا لازمك، ولا في اي مكان، لازمك الصبر، la patience، لازمك la volonté، لازم تكون sérieux. اجتهاد. و المثابرة. اهم شيء المثابرة، هي المثابره الاجتهاد. والاجتهاد والعمل اليومي، العمل اليومي، استمراريه. المهم صورنا المحتوى ومن بعد احنا مروحين في الطريق قلت لمحمد يحكي لي histoire صرات له عجيبه، كما يقولوا ما ينساهاش، histoire ما ينساهاش صرات له هنا في روسيا. Donc محمد، احكي لنا واش l'histoire هذه. انا l'histoire اللي تقعد gravée يعني في راسي هو كي بديت نخدم في la consultation في la clinique اللي نخدمو فيها، patient جا normal على رجليه ي consulter، هو قاعد في الكرسي يحكي معايا، حتى نشوفيه طاح في الارض، остановка serce، حبس قلبو، دار arrêt cardiaque. حتى بدينا réanimer فيه و le temps اللي تجي la brigade de réanimation، l'ambulance باش يديوه l'hôpital، والحمد لله اللي عاش. قعدت لي واحد stress هذاك وباقي، ومن بعد نعيط له في التليفون وعلى بالي بلي هو crise cardiaque ما يهزش، وباقي نبعث لي في les messages est-ce que وصلت l'hôpital ولا، وانا على بالي بلي مش راح يرجع لي. حتى من بعد كي جات مرتو l'hôpital هزت حوايج ولا التليفون تاعو وشافت les appels، عاودت رجعت لي message قالت لي بلي c'est bon، وصل normal، تكلفوا به في l'hôpital. ومن بعد عاود ولا وجابنا même cadeau la clinique لتما، وللدركا مازال en contact معنا تما. يعني هذيك حكايه يعني علاش inoubliable؟ Parce que من les premiers patients اللي بديت تخدم معاهم كي بديت ال parcours professionnel تاعي. في ال privé مال في l'hôpital عندك كلش قدامك، وفي la consultation في ال privé تما حاجه مش تاع كل يوم، tu vois، يطيح لك واحد patient crise cardiaque في la clinique. تما عندنا غير les médicaments de base ولا ماشي تاع ال matériel déchocage ولا كيما في l'hôpital. هذه هي.